رشا رشا طبق الصوت بتاعك بس يا بطاطس تشوف الصوت بتاعك افندم يا بطاطس وبعد يا بطاطس ما تقعدش ما تقعدش ما عندي مشكله احكي لك المشكله ما عرفتش ادخل مدرسه بقول اعمل ايه اتصرف ازاي هقول لك انا استنى لما تخلصي كل الكلام ثانيه واحده لا خلاص خلاص اول هام تستنى دقيقه او دقيقتين لحد ما الشخص اللي كان اوريدي بيعمل حاجه يخلصها اتفضل وبعدين رشا رشا طبق